صباح الخير عليكم. جاكم خير وعلى خير. جاكم صحتكم. Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien et que vous êtes en très bonne santé. Il n'y a pas plus important que la santé. Aujourd'hui, je viens avec une recette. اليوم جيتكم وصفة كيش poulet champignon. كيش poulet champignon. راكم شفيتو يا اخي درنا لا بات بريزي تاعنا. دونك الكيش elle est toute simple, سهلة مهلة. خفيفه وظريفه وبنينه. فوالا نزيد لكم بنينه دائما يقولوا لي راكي دائما تقولي بنينه. عندنا 3 تاع الزدر. انا درت 3 تاع الزدر نتاع الدجاج. 3 زدر. شوف حيعطينا كميه كافيه. سندون اون كونتيتي ان تري بون كونتيتي. عندي شامبينيون عندي بصل، عندي ملح فلفل كحل، وعندي زيت زيتون. هايليك. ومن بعد نزيدوا لها نوريكم كيفاش نديروا لاكيش. انا باش نبدا على بركه الله بسم الله باش ندير شويه زيت زيتون شويه هكذاك باش نبدا نقلي. علاش نقلي كلش حاجه بحاجه وما نوريكم كيفاش نديروا لا سويت. نبدا نقلي كلش. نبدا بلي شامبينيون نقلي لي شامبينيون وحدهم. علاش هادو لي شامبينيون دوك راني حابه الماء ديالهم يتنحى. الماء ما يبقاليش الماء باش الماء يشرب. كي ندير لاكيش نتاعي ما تجيش مشمخه. فهمتوني؟ دونك نقلي لي شامبينيون نقليهم ونوليكم ان شاء الله. راكم تشوفوا ها خلاص نحيتو الماء ديالو باسكو كما تنحيو ما تقليوش قبل الماء ديالو يطلق لكم من بعد في لاكيش. ندير un petit peu de poivre, un peu parce qu'on va نزيدو ونديرو un petit peu de sel شويه برك هكذاك. نديروه على فان و نخلطو. خلاص انا كملنا لي شامبيون تاعنا. واش ندير؟ نحطو هنا في السالاد ديالي، نحطو دو كوتي نخليه يبرد. واش نزيد الكاتيك؟ ما نزيدوش زيت زيتون، نخليه هكذا. نزيد البصل درت حبه تاع بصله. ميتي با جي با مي بوكو، جي مي ان اونيون. نقصو هكذا فاصون غادي يولي ابخي. واش حنديرو؟ راكم تقولوا لي وي سي دي غرو مورسو اي تو، خاطرش من بعد جو في تو ميكسي فزالي فوا. خلاص شوفوا هاي تقللنا ما تخلوش يتحرق. ونزيدو مع لي شامبينيون. واش ندير دوكا؟ ما ترموش اللي بقى لكم بصليتو سي با غراف. ما تزيدولوش الزيت ولا حاجه. واش ندير؟ نكمل مع الدجاج. فوالا نكمل مع الدجاج تاعي هذيك. نشوف وهنا نشوف بلي شرب لي. واش ندير؟ نزيدو شويه تاع الويل دوليف قد une cuillère à soupe. فوالا. هنا واش نزيدلو باش تطلع يشرب؟ واش نزيدلو ملح اي بوافر، سيل اي بوافر. هاو لو بوافر وهاو ليك لو سيل. فوالا كي يطيب. الوغ شتو هادوك اللي تحت هذاك اللي كان عندنا تاع لي شامبينيون والبصل ça va donner du goût au poulet. Ne lavez pas la poêle. ما تغسلوهاش خليوها. نطيب كلش ونولي لكم ان شاء الله. ها شوفوا راني طيبت الدجاج تاعي. دوك واش ندير؟ نزيدو مع هذا البصل، نزيدو مع هذا الشامبينيون ونوريكم. جو في تو ميكسي، جو في فو مونطري. اوبس ايا خلاص بديت ندير لي بيتيز. فوالا خلاص انا كملنا. دونك نحط كلش مع بعض ونولي لكم on va le mixer ensemble. خلاص راني رجعت. je suis passée de l'autre côté. c'est plus facile pour moi pour mixer. واش نديرو في الميكسور ديالي. دونك شو مازالو سخون. وعلى بالكم حبيت نقول لكم الدجاج او طلق الماء ديالو. دونك من بعد بيان سور صفيوه اون ميكس. انا كملنا. شوفوا راه سخون. شوفوا هاوليك نحطو دون لو سالادي. شوفوا راني حطيتو في السالادي ديالي.
راني حطيته في سلاد. شفتوا كي طيبنا كل وحدها، كل حاجه وحدها، ça nous fait pas de. شوفوا ما كاينش الجو نشف، يا با دو جو. فوالا هادي تجي حطه تجي تري بيان، تجي هايله في لاكيش تاعنا وتجي بنينه بنينه بنينه. خلاص دوك نبداو بلاكيش نتاعنا، دوك نبداو بلاكيش تاعنا. راني وليت لكم pour ne pas perdre de temps. راني حليت لا بات ديالي، دونك لا بات ديالي بريزي شفيتو عليها اللي درناها بلي زيرب، بلي ميكس ديرب. نتوما تقدروا ديروها فيها زعتر، فيها لي زيرب دو بروفونس، سي ميكس، فيها تاني كلاسيبولات اكسيتيرا، سي تري بون. واش ندير؟ ناخذ بلاطو تاعي نتاع لاكيش ونقلب هكذا، نقلب ونهبط. تجيكم سهله، ديروها سوغ لو بابي تجيكم سهله هكذاك. نهبط مليح. الوغ شوفوا هنا مليح، ما تخلوش الخوا مليح، vous appuyez bien sur le côté، ما تخلوش الخوا هكذاك. حفظوا عليها. الوغ كي حليتها دير entre 1 et 2 mm، بين 1 et 2 mm. Ok, quand je l'ai ouverte, je mets entre 1 et 2 mm. Voilà, donc là je vois les imperfections. Très bien. خاصها تكون غليظه، ما تخصوش تكون تانيك. داكوغ. هكداك ناخذ لو غولو ديالي ندير هكذا الفوق باش تقطع لي فاسيلمون. Bien sûr, هادو لي chutes les باقي à la limite vous pouvez faire une petite. Voilà, très bien. ها واش باقي لنا لا بات ديالنا اللي درناها، ها واش باقي لنا. دونك ça nous fait une grande. وهذه نقدر نديرها هنايا، اللي باقيت لي نديرها لهنايا في وحده صغيره. La force غادي تبقى لكم، كي تبقى لكم vous pouvez la congeler pour la prochaine fois. انا je congèle pour la prochaine fois. ها دونك نعرف واش ندير، نعبسها مليح هنا باش ما يكونش الفراغ، باش ما تطلع لكمش. اوكي هكذا. on appuie bien là sur le côté pour que ça va pas, pour qu'elle ne gonfle pas. les manches تاوعي واش ندير؟ je vais la piquer. quand je pique واش ندير لها لا فارس، نطيب كلش en même temps، ندير لها لا فارس هكذاك. bien sûr je fais tout la farce. Faut pas hésiter, vraiment il faut pas hésiter. Avec 3 blancs d'œufs, je trouve 3 blancs d'œufs. Ça y est, je commence à dire avec 3 blancs de poulet, 3 صدر تاع الدجاج، درنا à peu près درنا 2 كيش هكذاك. دونك هذه اللي تبقى جو في لا كونجولي، وهذه سي بيان. ولا تقدروا ديروا بها البوراك. انا ندير بها البوراك تاني، البوراك تاع الدجاج شامبينيون بصل يجي بنين بالبزاف. وندير لها نزيد لها غير لو فروماج باش ما كوم سا سي با سيك. لو فور الكوشه 180 degrés. la cuisson à peu près انا ندير 30 minutes. دائما نقول لكم ça dépend de la cuisson de chacun. واش نزيد لها دركا؟ نزيد لها un peu de crème fraîche هكذاك، un peu de crème fraîche. دونك شوفوا كيفاش تشرب. فوالا قد هكذاك un petit bol. ناخذ لا فورشيت un petit peu de crème fraîche. je vais étaler ونزيد لها من الفوق un petit peu de cheddar. enfin كي نقول لكم un petit peu انا تاوعي يحبوا لو فروماج. دونك نتوما ديروا كيما تحبوا. ادعوا لي بك ربي وادعوا لجداتي الله يرحمها حبيبه اللي سميت القناه تاعي سميت لاشين عليها، لاشين يوتيوب هكذاك. انا كملنا. شوفوا لاكيش تاعنا شحال هايله. شوفوا لاكيش بون يا دو فروماج لا. هوب شوفوا لاكيش تاعنا شحال هايله. ها شوف خرجت شابه وتشوفوا من بعد في الديمولاج. دونك نحطها في الكوشه ونولي لكم ان شاء الله. هاو لي كيش تاعنا راهم سخان ما نقول لكمش، ils sont brûlants de chez brûlants، ما يحرقوا.
جو في ديمولي غير لا بوتيت هذه نخليها تبرد شويه بصح صغيره شويه برك تبرد ما تكونش بارده بزاف باسكو سا سمون شو. جو ديمول غير هذه الصغيره هذه باش تشوفوا كيفاش تديمول بها وكيفاش تخرج لنا. الله شوفوا بسم الله راهي سخونه. اوبس تغلي. شفتوا كيفاش تديمولي راهي تغلي. على بالكم طاحت لي هكذاك. دوك ندورها معليش. ها شوفوا لاكيش تاعنا. شوفوا لاكيش نتاعنا راهي سخونه تغلي. شوفوا كيفاش جات. شوفوا لاباط نورها لكم. شوفوا لاباط كيفاش جات. فوالا هاي ليك لاكيش ديالنا شحال ريحتها شهيتكم في الجنه ان شاء الله. نخليها تبرد شويه. هذه راهي سخونه بزاف غير كيما خرجت من الكوشه. نخليها تبرد شويه ونوريها لكم في لو بلا بيان ديكوري ان شاء الله. ا تو سويت ان شاء الله. هاي ليك لاكيش ديالنا. شوفوا خرجت كيفاش هرج. شوفوا لاباط نقلبها هكذا شحال هاي تشهي وشهيتكم في الجنه. الي جوست فريمون مانيفيك. واش ندير غادي نقصصها لكم راهي سخونه بزاف بصح نقصصها لكم دركا وتشوفوا اكزاكتومون كيفاش دايره. جو في لا ديكوبي et vous allez voir comment c'est à l'intérieur. شوفوا جو في لا ديكوبي. شوفوا كيفاش تتقص هايله شهيتكم في الجنه راهي سخونه. شوفوا لاباط تاعها لاباط دونك لا روسيت تاع لاباط بريزي. شوفوا لا روسيت تاع لاباط بريزي درتها لكم تصيبوها في القناه تاعي على فان نديرها لكم اون ليان. عندكم لاباط بريزي درتها لكم مع لاباط فويتي هكذاك كيما خرجت راهي سخونه. شوفوا كيفاش. شوفوا كيفاش لانتيريور شحال بنين هكذاك هكذاك. شوفوا نوري لكم في لو بلا. شفتوا ديروا بتيت سالاد معاها هكذاك تجي تشهي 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 تشهي. شوفوا الانتيريور. شوفوا الانتيريور. شو ناخذها بيدي. ها شوفوا الداخل كيفاش تجي ماشي شربه ماشي فريمون افيك ان بتي بو دو كريم. تجي هايله هايله هايله. شهيتكم في الجنه ان شاء الله يا ربي. ما باقي لي غير نبقيكم على خير. il me reste qu'à vous saluer vous dire au revoir. ميرسي دافوار سويفي سيد روسيت. كتر خيركم تبعتوا هذه الوصفه. هاي لك صغيره حلوه. ها صغيره وحلوه. ها ناكلها غير بيدي هكذا. يعطيكم صحه. بارك الله فيكم. Merci, merci, merci. Là que vous soyez, vous êtes partout dans le monde à me suivre. Je vois tous les détails d'où vous êtes. راكم كاع في العالم راكم تتبعوا فيا. ميرسي بوكو. يعطيكم الصحة. اتهلاو في روحتكم وإن شاء الله نصيبكم على رعاية الله. السلام عليكم.